انك تكون بتشوف كل حاجة حواليك دوت حقيقي من اصعب الاختبارات اللي انت ممكن تمر بيها في حياتك، او من اصعب الهبات اللي انت ممكن تكون عندك اصلا. ان انت انسان عندك القدرة ان انت تكون بصير، او ان انت تكون شايف ابعاد الامور، شايف الامور من زوايا مختلفة اللي حواليك مش شايفين. خليني اقولك ان المعاناة مش بس ان انت بتقدر تلقط كل حاجة، لا، هي المعاناة كمان بتكون في فكرة ان انت شايف حاجة الناس مش شايفاها، ولما تيجي تعرفهم ان انت شايف الحاجة دي ينكروا عليك اللي انت شايفه، او يقولوا لك لا، انت فاهم غلط، او انت مبالغ، او انت مكبر الموضوع، او انت مش فاهم صح. الفكرة بقى مش ان انت صح او غلط، لان الايام بتثبت ان انت كنت صح. الايام او السنين كمان، يعني ممكن تقول حاجة تيجي بعدها ب6 سنين 7 سنين يطلع ان كلامك كان صح. الفكرة بقى متبقاش في كده، رغم ان انت بتتبسط وقتها ان انا طلعت صح فعلا، انا كلامي طلع صح. الفكرة ان انت لو ما قدرتش ان انت تتحكم او ان انت تسيطر على القدرة دي، ان انت قادر ان انت تكون بصير بالامور، او ان انت شايف ابعاد الامور من زوايا مختلفة، الموضوع ده بجد بيبقى زي سلاح كده متوجه في وشك. لان انت بتحاول بتفرغ طاقتك كلها في اقناع الناس ان انت وجهة نظرك صح. بتفرغ طاقتك كلها في ان انت بتشك اصلا هو انا فعلا فاهم ولا انا مش فاهم. بتفرغ طاقتك في ان انت قاعد عمال بتشك في نفسك، اللي هو انا هو انا صح، هو انا وحش، هو انا كذا. بدل ما انت تقول شكرا يا ربنا ان انت مفهمني، شكرا يا ربنا ان انت بعتني عن الشخص الفلاني دوت كده بدري بدري، شكرا يا ربنا ان انت خليتني القط اشاره صغيره خلتني ابعد عن الشغل الفلاني اللي كان لو كملت فيه كنت ممكن امر بمشاكل نفسيه، او كنت ممكن تحصل لي مشاكل تانية في حياتي. وقتها انت بس مجرد انت محتاج ان انت تقول شكرا يا رب ان انت بتساعدني، وتكمل حياتك. انت حتى مش محتاج ان انت تعرف اللي حواليك انت شايف ايه، مش محتاج اصلا ان انت تقول لهم يا جماعه انا خدت الخطوه الفلانيه عشان انا اتضح لي ان انا ممكن فيما بعد يحصل كذا كذا كذا، وانه مش محتاج خالص اصلا. هو ربنا مديلك الحاجه دي ليك انت، فانت استخدمها ليك انت. حد قابل ان انت توجهه بسبب رؤيه بعيده للامور ساعده. هو مش متقبل، خلاص ما تروحش تسأل الناس هو انت متقبل ولا مش متقبل. طب هو انت عايزني اساعدك ولا مش عايزني اساعدك؟ لا، اللي هو عايز يتساعد وعايزك تساعده فعلا هيجيلك، هو هيجيلك. هتقولي طب هو هيعرف ازاي ان انا ممكن اساعده؟ لا، هو ربنا هيوقعك في طريقه، وربنا هيوقع في طريقك الناس اللي ممكن تساعدك. انما اللي مش عايز يتساعد ما بيرهقش خالص طاقتك. فنصيحتي الأخيرة إن أنت اوعى تشوف حاجة ربنا مديها لك هدية إنها تشوفها ابتلاء، أو إن أنت تشوفها حاجة وحشة أو تكرهها، لأن تأكد إن مش دوت التعامل الصحيح مع الهبة اللي ربنا مديها لك. وانا هنا مش بتكلم على ان انت بتشوف حاجات او خياليه او وهميه، لان ديت حاجه تانية اسمها hallucination، حاجه اسمها هلوسه. انا بتكلم على رؤيه معنويه للامور، ان انت عندك قدره ان انت تكون بصير بامور معينه، او عندك ابعاد للامور، وبس كده.